كوماندر الشيخ علي آدم فليتفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا برنامج الله سبحانه نزي ميدياوج ندي سوشيال ميدياوج فتنانا تولى إخلاص وسط الفيروس اللي قبل من نشرته الميدياي امتحانا أمتا ما داماي فدينتا لكن بني آدم تكسركو رقم كي أتينا رجوا تحتم فيروس سركو بركة دبر بيحيى يلي دوبك يبلي هاي الله بتشاون يمنع رقمنا عتيد يما وقت الله يما وقو بشتال كذا بشتال وتنكاكي ما أدرك سلازي الشهيدو عالمو صدق أدراجي ولو جهنم بجبوا بزاف يسمع النزيم يديهوش فتانا شو كان نزيف فتنا الله يطبقن أفتنك أي امتحانك يلي أميدياي تكيتن هيا يلي فرموا صلى الله عليه وسلم لون سنام فوق على صل هي سنام يسيف هاي السنجدة سنام يسيف أبين كده عجبي كري أدلك أجاك مسؤولة توصلوا دبهم فنا يلي هنا على تكالو بها كويتكي يا الله ارجع الله كذا يطبقن يلي توه نيدا حسن برنامج فرح قدورية إهر رمضان فرنتو كاية ميتلو يانكا وديرك رمضان تنقر أهكاك اللي حبر رمضان صلاة متويدي فرنتي صلاة ما هي اللي فرمس صلاة السجدو يسنبت صلاة السجدو يمتر سور سجد عصر بني جنازة لا يسجد يشلال زور بتوكا عصر صلاة جنازة لبانا تاكين موت هاي الرسا توكني بسبتي أما نيكم رسايا ميقاعت يا بيو معاي و إسلامنا مسلمين مسلم يميلو نجر أتك على سلمي جزان بزازور يلا ينكرانه برمضان مسلم يسفل لقى بمجمع الصوم عندك قبلا من عندك قبلا تككلنا مسلم ما هو نكتب قبنا تككلنا مسلم ما هو من دنا هم مسلمين كانوا فردين رمضان أبدو يلا سبحانه وتعالى المسلمين أدك يتفنوا الدور الدناني سوشيال ميديا كيك مسلمين أدك يتفتح علماء مسك الدلة عالم هذا من دقيقة العلماء سايمر يحلو هاي أنا سايمر اللي هاي أنا الدروب الدروب دان سمسيسن الدروب دان سميس دروب جب الزمن نو فتنا جيلا جماعة هاي أتى مسلمين كتفان هيا يلي سبحانه وتعالى يتوقع حد التبلسي تاني كتفان كل علماء نافانا توكني مسبتي مسلمين كبرسا عندانيتي أو تطارق عندانيتي يلا فايلة دبعتا أبارو حدد ركاكي حدد عندانيتي دي سيما مسلمين كبرسا نبيانا ميتيا توتيا تدكر حيو إياي يلي فرموي صلى الله عليه وسلم كلو تقا قاعد عمر هذا حديث فرق دمين تا قاعد عمر هذا حديث كل المكبتوليا حديث ما هلهم سولا يمي التقبر جي تنتامو قاسي متى زرائي سيمو قاسي متى زرائي لا تدخلوا الجنة فينيش بالا رتنتو أفردوا حتى تؤمنوا إيمان مسفرتنا ولا تؤمنوا التامرم دقمو متى منا حتى تحابوا سرق عبريسي تقبل السيني كما توقفنا قال تسمى السباجو قال تغنانياتو إنك سرق عبرك ويتانم فنا نعبي فنتك كيالا ملمكو صوم مقراي صلاة مقراي إمام السبتي تترميان kalau tas hakim sabiti taturmian muslimin kobri sinai jannat mahultan يلي فرمي صلى الله عليه وسلم ستك حين هوايتا أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم سيني ما يسحسوا سيني ما يورثوا لنقراتشو لتقماتشو لاستولاتشو لاملاكتاتشو لاسرداتشو من إذا فعلتموه تحاببتم أبتن سنتك كحنيس بنا سينك يا مكيم يفصماتشوت كان فكر بمكاكلاتشو يمين مسرت بت أفشوا السلام بينكم سلام بمكاكلاتشو أبزو سلام يمتلو قال والسانينات رسول صلى الله عليه وسلم البادي بالسلام بريء من الكبر سلام التايم يجيه اللي كدمرينك اللي حرك أبا أزمان مسلمين يدعلو توا حمزة مسجدك ام بسيه ده تجي تفنا السلام عليكم السلام عليكم وكبو كم مسلم السلام عليكم شيخ السلام عليكم حجي قرانا كان يالله سلام تادرقه بتير اسفل درس بالدرس زاري شك علي لقوال ابدوال
ያሁኑ ሙስሊም የደረሰበት ደረጃ ወይም ሙስሊም ጉፍተ ሐዶ ከአንሚያ ማተቶ ሰላመት البادي بالسلام بريء من الكبر يلو فرمي صلى الله عليه وسلم يقوم منزر فركا شحال كالمسكرات تبع لبسو جنة للسؤر منات يزا فيروس ما تبع سلام تمام ذاتنا السلام اسم من اسماء الله سلام يك الله سموج عنده سمنو انزل الى الارض ودم الدرب اوردواتال فابشوا بينكما بمكاكلاتو بتنوات الله سبحانه وتعالى ስለዚህ ሙስሊም የሚለው ቃል ይገዛናል ያ ኢኽወተል ኢማን በርስ በኢትዮጵያ ደረጃ በአሁኑ ሰዓት ጊዜው ጠብቆ መጣና እቺን ደጋግማታለሁ አሁንም ደጋግማለሁ ያስቸገረን እሱ ስለሆነ የአሁኑ ረመዳን የመጨረሻ የሙስሊሙ መበታተን ጠፍቶ አንድ በሁለት እግር የቆመ ሙስሊም ኖሮ ተሻጋሪ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ለሌላው ዓለም ለሙስሊሙ የሚጠቅም ሙስሊም እንዲፈጠር መሰባሰብ ወሳኝ ነው መሰባሰብ ወሳኝ ነው ችግሮች አሉ ታቢተተኒ ደራየኒን ተከ ተማተቱ ኦፕሬሽን አብታ ዶክተር ወቢሕሰቱ ኩሉም ለተዓመል የማይ ኮበር ደሃና አደር አካላይ ሲለባ ሲስናይ ቱታረጎ ፈላሐባን ሙስሊሚን ፊሪልታ መቃሞ ሙስሊሚ ያብረኒ አዳልተኒ ታንቱ መሜማ ዑለማ በይ ካልታ ዑለማዎች ይበትኑታል በርሰሉ ኢትዮጵያ ሐዶልታ ታከደ በሙስሊም ደረጃ አዳምጡ አሁን አይታችኋል ኡስታዞች ምሁራኖች ለኢትዮጵያ የጀርባ አጥንት የሆኑ በእሳት የተፈተኑ ዛሬ እነዛን ሁሉ ከሴቶች ጋር እያደረጉ በፎቶ መለቀቅ ተጀምሯል ፎቶ ታያሃና ሀገብ ሁሉ ክሩባቶ ለብሃ او مبرها وقت حسه اللبها ديرون كك عليسك حسب تاخسو يلبها تم لهني طالما كده قبل لك على ربانا باين مكتفى بالله وتستت ادك تفانا ينجلك حب هني سلازي كلام وك هنا بالله ولا سيتوچست شنكور تكتفوبت مسلمون كم يكتفوبت يجي ما كدني جلاك مسلمين ادك تفا بسال ادك تفانا قد سايمر على حي بسال ادك تفلو انك مسلمين كتفامك هنما فربتنا مسلمين ان كم كيتم فدينتا امدانيتاو الحمد لله تكل تو لما سلت مولو لي جماعه مبلا مسلمو تبلاشتاو لبين كك ساي لما سلت مولو لي رمضان تميتم تكنولوجي تاريجيني كي لتونو تنين اديغت مسلمين السولا سايمر فيسبوك الروبا مرا دايلاك تمن الدهيه فيسبوك الروبا يبرا يو وقتايا إنجي حليا مسلمين دحرسا برسلوك فرير عفرها قحا توكت الناف فرير عفرها قحا ومري فرير بسوء قركي كميس دنباعها بوكسي ياهوبا قبك بسوء مقرا عفر الدلاي وني بيان قبونوي نتمانغو عيديداي نتمانغو سارتي براري نتن إلا هاي نكبو ككوينة قدلينون قبت وكبو يكبو البينا تمرة ديني فتنة بحنكي كل جهاد الحلي رعتي قد ستة بكه ليه يا قد بابي نبر لكي برسلك إن كتينو عفرك فردينتا تريد أن تعبتي ماتت دخاتر الحمنا أوبريشن بتاعت اللبها بحسا توكني مثبتي رمضان مسلمين ما صوت سهيله نيني عدل إنك كتينو تعبنو يا عندنا الناس أبارك علن بمنا مستعدين إن شاء الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته